السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله بنكمل مع بعض سلسلة pronunciation in English. Let's try it. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن الأصوات والحروف اللي بتدينا صوت ك. طبعا عندنا حرف سي بننطق ك. أمثلة كا كا كراي كراي كراي. في عندي الحرف الثاني اللي بينطق اللي هو حرف كي. نقول أمثلة كينج كينج كايت كايت كايت. عندنا كمان سي كي لما بيكونوا مع بعض برضه بننطق ك. نقول examples أو أمثلة كيك كيك ثيك ثيك سيك سيك. عندنا لما حرف سي ننطق تاني اللي هو صوت سي اللي احنا بننطق طبعا عندنا بعد حرف اي او واي او اي. ناخذ اكزامبلز نقول ايس ايس سايكل سايكل سيركل سيركل. اتمنى نكون استفدنا حاجه جديده والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.